الله ده الوش صح، ده بتاع اختي ايسوكا. يا خبايا ايه ده اللي انت حاططيه؟ ايه ده؟ النهارده عيد ميلاد رنا حبيبتي اختي. ايه ده؟ ايه ده اللي انت جايباه ده؟ شوكولاته دي منظر هديه؟ لا يا حبيبتي، خدي كده الشوكولاته دي، خلي الشوكولاته دي يا حبيبتي ليكي، ممكن تاكليها وتتعودي ازاي تجيبي للناس هدايا نظيفه. يا ماما ايه ده؟ ايه ده؟ ليه بقيت انا وحشه؟ ليه اختي بتقول عليا انت هتعديني؟ وليه ماما بتقول ما تمسكيش الحاجات عشان هتعديهم؟ لا يا حبيبي ما تخافوش، دي بنت الشغاله اللي عندنا.